اليوم عندنا un cours de conjugaison. Le verbe maladie. Le verbe Maladie. Je suis malade. Je suis malade. Non, انت هنا. انت tu es malade. Tu es malade. Non, من نكونوا بزاف nous maladons. انت لا، انت تقعد هنا. انت tu es malade. كيما انا نقعد هنا. Je suis malade. هما nous maladons. انت تقعد هنا. Tu restes ici. Tu es malade. هما nous maladons. Nous maladons. ايوه، وين نطيحوا لها اليوم؟ نجيبوها عند سعيد لوبيا. لوبيا، طلع شويه المستوى، طلع حدث هذا كي قلت لك طلع راك تهبطوا. صح سيدي، طلع انت، انا نروح ناكل برك. واش رايك مثلا؟ حوت. حيت. حوت. مليحه، تتخلص. ماشي حياتك كنت تقول لي بلي الحديد فيه العدس والعدس فيه الحديد ومليح العظم، يا اخي راك طبيب، اثبت على كلمه واحده له دور. كي جات في الدراهم قلت لي الحديد، سما قول لي تنخلص direct، انا نخلص أه؟ واش؟ التليفون ما صوناش كاع، مرتي. انت منين جبدوك على يماهم تتفكر يماهم، نعرفك مليح. وين رايح انت؟ جبت ماكله الشيخ. هات لهنا، قلنا لكم ممنوع تجيبوا الماكله وعنده السيروم، واش جبت له؟ عدس. عدس، هاك مشي روح جيب له حوت. روح يا خليفه، ما تنسانيش في طريقك، طرف تاع 2000 والهريسه. frites omelette، وما ادراك ما ال frites omelette. عم بقول لك القانون العالمي تاع frites omelette شو يقول؟ يقول لك انه الفريت مع الاومليت هما ما يقدروش يتخالطوا. كي ما يتخالطوش كيسموها؟ ما توليش frites omelette. الفريت يجي على جهه والاومليت تجي على جهه، صحيح؟ خاطر كان يتخلطوا غادي تولي يجموا يدبزونا تما، راك فاهمني؟ راك معايا في الفر ولا لا؟ انا معاك، انا صح. معاك. درك كيما نقولوا حنايا، ايوا، وتبغي تعاونها كيما نقولوا حنا في la garniture. La garniture par exemple كيما الكاتشوب يجي هنا ويجي هنا في ال milieu، لا ممنوع، هذيك بلاصه تاع المايونيز. ها المايونيز وين تروح مخرب تحقروها، المايونيز تجي في الوسط، تبغي وحدها في السطات، صحيح؟ وكيما نقولوا حنايا وتعاون روحك كيما نقولوا تبغي شويه فرماج شويه كاع تبغي تروح زعما تهبل لها كاع زعما تبغي تعاونها غايه بلاصه حبه خرشف. هيا بسم الله. بسم الله بالله. نجيب لي حاجه يا درا. بنين. زيد لي عصا. ملي كنت نقول لك ساندويتش لا ضربك كاع ما شفناهمش، تدخلها غير كاراتيكا كاراتيكا. هيا ها سقم روحك. عبره صغيره برك. شوف غادي نعطيك شويه، نعطيك شويه على عينك باش ما تبقاش تتبع فيا. بلا هذاك الفم شويه، بلعه بلعه. يا زرا يا زرا خبرني على الله يرقو. قلت واحد العام تاع هيك مشيت واحد المشوار، لا خاص عليها هما كيما نقولوا حنايا من هنا كيما هذه هنايا ودخلت السوق. هما كيما نقولوا كيما نقولوا هذا لا معليش. بغيت انا تمنيت ساندويتش. غادي غير تاكلو، غادي livraison نديرها. هو هو. جيب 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 الساندويتش. اروح اروح اروح، active active كاع la faute تاعك، قلت لك activer كون انت قاعد تدور لي تماك. ها يا انت يا يا انت يا يا انت يا وعلاش. فريدة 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 عمشي أنا درتي catastrophe. أوس ما تقوليش هكا، هذا الشيء تاع ربي وربي ما فيه غير الخير. وش من خير فريدة، وش من خير؟ كنت شديتو هكا بزوج يدين هكا، شوفي هكا حاضرة عليه، ما فقتش كيف طالي من يدي. يا نوال علاه ديري هكا؟ طبيب الطهارة والداخل وبربي ان شاء الله يصوفيه، ما تقلقيش. فريدة نحتاجك لداخل. علي قولي شكاين. او انت غير ما كنت تهضري، اخر وحده تهضر هي انت، كي دارت هكذا راسك. يما يا مام امك ما عندها ما دير فيها، تبعيني انت. بابا بابا بابا، انا في حياتي مش شكا كيما هذا. الطبيبة ما يكونش معوج يعني. هذه وين معوج؟ اروح من يبان لك normal. صح. تشوف. تجي منا ولا منا ولا منا، يبان لي معوج الطبيب وانت دبر راسك. خلاص سما مادام معوج ها نعاود نرجعو كيما كان. بالعقل c'est très fragile. اصبر اصبر. هاديها خلينا concentrés. دقيقة. شد معايا شد معايا. oui. كي ولدي صغير صغير. على بالنا بلي صغير، بدات تقلقني هذه سي علي، حاجة تقلقني. انا والله ما قدرت، ما قدرتش، قلبي ما تحملش. نخرج نروح دخل. وين رايحة؟ خلي تروح، ما خلاتنا نخدمو كذا غير تهضر. منين نحكي؟ صح حكم معايا حكم معايا عاود. très bien très bien. ما تفورسيش ما تفورسيش، بالعقل بالعقل calme. الله. ايوا. عاود يرجع عاود يرجع عاود يرجع. صافي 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 برك. ايوا يا عمري يا بابا يا بابا. طبيب. الله يسترك خلينا نكملوا parce que كتلني ب les paroles هذو. جا بالك يحب باباروتي طول. باباروتي سيس لو سيس لي. الطبيب. ولي البشه هذيك تاعك وكمل خدمتك. البشه خير، قلت لك البشه خير. بالعقل بالعقل بالعقل. الحمد لله. يا هاي نونو يا عمري. اسمعي الاولى والاخرى. نقد نروده؟ الو جيجي، راكي تسمعيني؟ لا ماشي problème تاع réseau، التليفون problème التليفون. ما عارفين مزية صوفاوه لي les collèges. واه طاح، لا طاح لي تعرفي طرطك. واه شوفي دوك نرسلك تشوفي تصاوير في الواتساب تنخلعي. شتي ميمو ميمو ميمو، انت هو المخير تاع clinique. ميمو تا كي داير انت ولا عرفت بلي انت لو كان تبرا بعيد شر عليك. هذا السبيطار ما يولي سبيطار، يديروا lavage ولا يديروا vulgarisateur ولا واش خصك من الاخر؟ ميمو كنت موصيني على التليفون. كنت موصيك oui. هاوليك التليفون ميمو. اوه شباب هذا واش ال marque؟ ما نقدرش نقول لك marque ميمو، la pub. واش فيها كاع؟ شوف انت ميمو سبحان الله مانيش عارف انا. شفت اش باغي؟ عندك واتساب؟ ما عنديش. عندك فايبر؟ لا. عندك ميسنجر؟ لا. عندك تويتر؟ لا. عندك بلوتوث؟ لا. عندك فيسبوك؟ لا. يما لا هذا فيه فيسبوك، فيه سمير امي و70,000 abonnés. اصبر، وفتحت على réception فيها. فيه فاتحة على réception ami و abonné وتكومونتي وتجامي. بالك غير دروك كنا جايين من عندها بارطاجيت لك، تبغي نحلفوا لك نحلفوا لك. هيا واش قلت فيه؟ عطاك سومه. نعطيكم زوج. وشنو زوج؟ 3 ملايين. 2 ملايين بلا فاتحة على réception. 6 بلا فاتحة ما نديرش التليفون. فرفر رد له فاتحة، رد له. شوف رد لك فاتحة وزيد لي شوية في فاتحة. نتفاهموا. زيد 10. 10 واش؟ 10,000. 2 ملايين و10,000. الله يربح. هاي تلعب بيوها. الله يربح. غدو الصباح نخلصكم، تصبحوا بخير. ميمو ميمو. فرفر. خلي راجل يرقد، قال لك غدوه خلصك، غدوه خلصك. دراهمي. ابا يخونك هذا. تضمن فيه؟ انا ما نضمنش روحي ونضمن ميمو مالك، السيد عندك كلمة مالك. نروحوا مالا. نروحوا غدوه نقولوا له. هيا صح. ميمو كي تجي غدوه نولو.